السلام عليكم، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ويا صباح الفل وصباح الجمال عليكم لو بتشوفوا الفيديو ان شاء الله الصبح. النهاردة عايزة اتكلم معاكم في حاجة مهمة جدا جدا، وهي ازاي تطور من انتاجك عشان تقدر تحقق منه ربح حلو كده. تطوير الإنتاج شيء على قد ما هو ممكن يكون سهل لبعض الهواة، إلا إن ممكن يكون صعب شوية. طيب سهل ليه؟ سهل لو معاك بادجت، فلوس كتير يعني، فتقدر إن أنت تغير كل الطيور اللي عندك مرة واحدة وتنزل تجيب طيور قوية تانية وتبتدي تطلع منها شغل حلو. لكن النهارده انا كلامي هيكون مع الهواة اللي ما عندهمش بادجت عالي، يعني ما معهمش سولد كبير او ما معهمش مبلغ مالي كبير. طب ازاي يطوروا من الانتاج بتاعهم ده عشان يقدروا يحققوا منه ربح؟ عشان احنا كلنا شايفين ان السوق عند اليومين دول شغال على طفرات معينة وشغال على احجام معينة، والعوادة او الطيور النورمال العادية ما بقاش عليها طلب. ولو انكم كتير في فيديوهاتي بتشوفوني وانا قلت لكم الموضوع ده انا بعمله ليه، ان انا بربي احيانا عوادة، لان انا باخدها بستغلها في حاجات تانية بتفيدني في تطوير الهواية عندي، وبتفيدني ان انا اطلع طيور مختلفة شوية. بمعنى ان انا باخدهم زي ما انا قلت لكم كده، بحضن تحتيهم بيض لانواع تانية من الطيور اللي زي الانجلايزة والكلام ده كله. تمام كده. طيب التطوير ده مطلوب مني اعمل فيه ايه عشان اقدر اوصل وانا ما معيش يعني فلوس كتير، او البادجت اللي معايا او السولد اللي معايا ما يكفيش ان انا اغير كل المزرعة عندي او اغير الكام قص اللي عندي؟ المطلوب مننا في الحالة دي ان احنا بنشتغل بحاجة واحدة، وهي ان احنا على قد امكانياتنا دي عشان نطور ونوصل لإنتاج كويس مطلوب في السوق، أقدر أبيع منه ب1000 وب2000 وب3، وأنا مرتاح وحاطط رجل على رجلي كمان، ان انا اشتغل على اللي هو الجين الانجليزي. طيب جين الانجليزي او يعني الانجليزة او الانجليزي ده، بصوا اسعاره عالية جدا. اقل حاجة هتلاقوها فيه يعني من 3.5 كده، 3000 ونص اللي فيه ما طالع. ولكن انا هنا برضو بتكلم مع الهاوي اللي ما عندهوش البادجت، يعني ما معهوش السيولة الكاملة ان هو يقدر ان هو يدفع 6 7 8 آلاف جنيه أو 20 ألف جنيه أو 30 ألف جنيه في قص إنجليزي محترم. فإحنا هنقوله خير الأمور الوسط، وهقول لكم على طريقتين تقدروا تشتغلوا فيها. لو النهاردة الفيديو أسعفنا وقدرت أقول لكم الطريقتين أوكي، ده ما قدرتش هيبقى الفيديو اللي وراه على طول هيكون يتكلم عن الباقي. تمام، عشان مش عايز أطول عليكم الفيديو أكتر من كده. طيب انا هشتغل ازاي؟ لازم اكون عارف حاجة معينة او عارفة حاجة معينة، ان جين الانجليزي ده لازم يكون فيه فرد انجليزي. ممكن يكون العلامات مش واضحة فيه، يعني الجين يكون ضعيف فيه شوية، ولكن انا بقى هشتغل على الجزئية دي. انا هروح لحد يكون ثقة قوي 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 ومعروف تاريخه في الانتاج وتطوره في انتاج البادجي بطفراته بانواعه بكل ده. المفروض ان انا معايا مثلا هبيع انا بقى كل الحاجة اللي عندي، تمام، وممكن اخلي النتايات لو منهم النتايات اللي هقول لكم عليهم. النتايات اللي هقول لكم عليها ان انتوا تخلوها، اللي هو ممكن نخلي السينمون، ممكن نخلي الاينو، ممكن نخلي اللي هو السبانجل حلو جدا، الاوبلاين حلو جدا. هنبعد تماما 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 عن السنجل دبل فاكتور. تمام، ده مش هخليه. لو عندك فرد سنجل دبل فاكتور، لا مش هستخدمه في التطوير اللي انا عايزه اعمله ده. ليه؟ لان السبنكل ممكن يبوظ لي تركيبه، فانا هبعد السبنجل دبل فاكتور، ممكن يبوظ لي التركيبه اللي انا هشتغل عليها، فهستبعده. يبقى انا هجيب ايه؟ اجيب سينمون ماشي، قلت لكم اوبلاين ماشي، اينو ماشي، الكلام ده كله. ودول اسعارهم مش هتبقى عاليه لو هتشتريهم من بره. انت لازم تكون او انت لازم تكون منظمه دماغك ماشيه ازاي. عندك الحاجات دي نتايات في مزرعتك، اوكي ده نشتغل بيها. ونصيحتي ما يفضل ان انا اشتغل يعني عشان يطلع معايا انتاج بقصين 3، يعني خدوا بالكم عشان اطلع انتاج. مفيش اوكي 2 حلو، مفيش 1 وهصبر شويه، لان عندنا لازم نكون صبورين شويه في الهوايه طالما ان انا ما معيش فلوس كتير وعايزه اطور. تمام، ودي بتحصل. انا واحده من الناس كده، ما معيش سولد او معايا ومش عايزه احطه في الموضوع ده. في اولويات يا جماعه، ما نضغطش على نفسينا. تمام. طيب هشتغل ازاي؟ الجين ده لو موجود ماشي في الطيور اللي عندك، او هتروح تنزل تجيب فرد انجليزي من عند اي هاوي محترم، وبلاش اللي بيعرضوا على النت كتير.
هروح لحد عنده مزرعة محترمة موثوق فيه، راجل معروف. هنا عندنا في اسكندرية ناس معروفة جدا جدا، يعني عندنا باشمهندس محمد مشاد حاجته كويسة جدا ولا يعلى عليها، وهيديك النصيحة التمام التمام، وهتبقى الدنيا معاكوا زي الفل لو اخدته من الباشمهندس محمد. انا ما بعملوش دعاية، هو غني عن دعايتي خالص. تمام. هتقول له انا معايا قد كده، عايز ابتدي بدايه كويسه، اعمل ايه؟ هو بمنتهى البساطه وبالامانه هيطلع لك فرد حلو ذكر يكون كويس. لو انت عايز تشتري فرد واحد على اساس ان الفلوس اللي معاكوا مش مكفيه، هشتري الفرد الانجليزي ده الذكر، لازم يكون ذكر. هو يعني النتايات صعبه شويه ان هي تطلع، ولكن الذكر هيبقى كويس جدا ان انت تبتدي بيه. هتبتدي بيه مع فرد نتايه من الانواع اللي انا قلت لكم عليها دي. هيطلع مع تقليب العشوش عش، والتاني هيطلع عندكم حاجات من احلى ما يكون في الانجليزي. ممكن تطلع حاجة ضعيفة شوية، مش مشكلة. ممكن يعني دي أبيعها وأخلي الحاجات الكويسة اللي طالعة اللي يعني مواصفاتها مظبوطة. من تاني عش أبتدي أرد أهالي لبعض وولاد لبعض وأب البنت والكلام ده كله. دي أنا قلت قبل كده في فيديوهات كتيرة، مفيش مشكلة أبدا في التزويج من بعض. الإخوات بيتجوزوا بعض، والأب بيتجوز البنت، والأم تتجوز الابن، ماشي عادي في الكلام ده كله. ما ناخدش بكلام الهواة اللي بتقولك على النت خدوا ده دم عالي والكلام ده كله، لا. لو انت هتاخد بالطريقة دي وما انتش عارفه، لازم ان انت تعرف الاهالي بتاعتهم ايه. ده شرط اساسي جدا جدا. ده احنا في الكوكاتيل بنسأل الاهالي شكلها ايه، فما بالكوا بقى بان انا بطور وبدفع فلوس ومبلغ حلو برضو. يعني انا اللي دافع 3 ولا 3.5 ولا 4 برضو، ده مبلغ في الوقت اللي احنا فيه. فدي لازم تعرف الاهالي، الاب والام مين، الجد مين، لان العشوش دي لما هيطلع لك الحاجات دي هترد، فهتاخد من الجدود. فلما يبقى انت دخلت دم الانجليزي عندك مع النتايات اللي هي العادية دي، هيطلع لك في العشوش دم انجليزي تقدر ترده لبعضه، فبالتالي هيطلع عندكم طيور انجليزي، سواء بقى فلل او ايا كان، يعني فاهميني. وممكن نرد مثلا لو فلل هنرد الكتفين لبعض او كتف الكتف، الكلام ده كله هيبقى معاكم تمام التمام. ممكن تطلع حاجه ضعيفه مش مشكله، هنبيعها بسعر قليل وهبتدي اطور، ممكن اجيب جوز تاني، قص تاني، الكلام ده كله. المهم ان احنا لما بنصفي اللي عندنا، اللي هي الأصوص اللي عندنا ان احنا اللي هنطلعها لان هنغير وهنطور بدلها، لازم اخلي نتايات تكون يعني نفس الانواع اللي انا قلت لكم عليها. ليه؟ لان دي هتاكل حلو قوي، هتطلع الوان حلوه جدا. التاكيل بقى ممكن كمان بنجيب يعني كذا، زي ما انا كنت عامله كده، بجيب كذا مثلا نتايه كده معاها الذكر بتاعها الاسترالي النورمال العادي، وبحط تحت منه البيض بتاع الانجليزي، لان انا الانجليزي بيبقى الحجم كبير شويه مع عدد البيض والتأسيس الكويس بيطلع عدد بيض كتير، فالانجليزي غلس مش هتقدر النتايه تقوم بتأكيل الخمسة 6 بيضات اللي تحت منها. وخدوا بالكم من حاجة، انتوا ممكن تجيبوا ذكر واحد بس انجليزي تشغلوه مع اكتر من نتاية. بمجرد ما النتاية مثلا نمرة 1 مع الذكر ده خلاص باضت، ناخد الذكر نديه لنتاية تانية هيشتغل معاها، هتبيض اخده اشغله مع نتاية تانية وكده. بيتعب الذكر مننا في الحالة دي، ولازم نكون مؤسسينه كويس ومأكلينه كويس جدا جدا. ومش عايزين نقلق بقى ان النتايات اللي فوق دي اللي هي راقدة على البيض هتأكل قد ايه وازاي، لسبب لان انا هاخد البيض بتاعها هحضن منه، هسيب لها بيضاية ولا 2 واخد باقي البيض بتاعها واحضنه تحت اسوس تانية من الاسترالي العادي. بالطريقة دي انا زودت انتاجي وطورت من هوايتي، وقدرت ان انا بامر الله ان شاء الله يعني باذن الله كده ان انا اقدر ان انا اخد انتاج داخل فيه دم الانجليزي. دي ممكن تكون سكة طويلة شوية، ولكن بتجيب نتيجة حلوة قوي قوي قوي. والهاوي لازم يكون عنده صبر في هوايته، ولازم يكون يعني انا ما معيش فلوس، لكن بالصبر ممكن هوصل للي انا عايزاه. انا واحدة من الناس بديت في المشوار ده بالطريقة دي وما بكسفش، وما شيء مش بيخجلني تماما. وفي ناس كتيرة بتبتدي بالشكل ده. اقل القليل بناخد خبرة، لان تربية الانجليزي برضو ما هي سهلة. لازم ان احنا نبقى مدركين تماما ان الانجليزي برضو متعب شوية في تربيته، في عايز نظام غذائي معين، عايز رعاية، لان كمية الريش اللي هو فيها دي رهيبة، فبتاخد من جسمه كتير. فلو التغذية عنده مش مظبوطة مش هيديني الطيور اللي انا متخيلها.
فالانجليزي شيء مطلوب، الاحجام شيء مطلوبة، انك تشتغل صح وتطور من انتاجك على من طيورك عشان توصل لربح كويس. ده شيء مهم جدا جدا في الظروف اللي احنا فيها دلوقتي. خدوا استغلوا البادجي العادي في ان هو يكون خدم او تحضين للبيض بتاع الانجليزي. هتلاقوا ان شاء الله انتاجكم زاد، هتلاقوا الفلوس يعني الحمد لله، هتقدروا يعني يبقى في معاكم بادجت حلو، تقدروا بقى بعد كده تجيبوا قص واتنين وتلاتة ذكر وانتاية وتبتدوا بيه. اعتقد ان يعني وقت الفيديو مش هيسمح ان احنا نتكلم في موضوع التطوير اكتر من كده. هقول لكم بقى في الفيديو الجاي ازاي الطريق التاني اللي تقدروا تشتغلوا بيه، وانا بعتبره ده كنز من الكنوز اللي موجودة اللي ممكن تشتغلوا بيها حلو قوي قوي لو ما معكمش امكانيات. بتمنى يكون فيديو النهارده قدرت افيدكم فيه، وانتوا دايما ناسيني كده معرفش ليه في اللايك والشير والاشتراك في القناه، مش عارفه فيه ايه. فانا يعني بطلب منكم لو عجبكم الفيديو نعمل بقى اللايك الجميل والكومنت الجميل اللي بتكتبوه لي دايما، ومستنياكم في التعليقات. ولو اي حد عنده اي ملحوظه او عايز يكلمني في اي حاجه او في اي حاله موجوده في طيور وعايز يتكلم عنها معايا يقول لي، واللي خاض تجربه في خصوص التطوير والكلام ده كله يكتب لنا في الكومنتات عشان برضو احنا نقدر نستفيد. وعايزه برضو انبهكم لحاجه، تابعوا دايما المنتدى يا جماعه عندي في القناه، لان احيانا بتظهر او يعني بيحصل حاجه فببقى مش قادره على طول اعمل فيديو فبكتبها على طول على المنتدى، فتابعوا المنتدى. ودايما اكتبوا لي في التعليقات تحت المنتدى يا جماعه، انتوا بتكتبوا لي تحت الفيديو تعليقات خاصه بالمنتدى، فخدوا بالكم من النقطه دي عشان انا بس ما اتلخبطش وابقى عارفه الموضوع بخصوص ايه. تمام كده؟ فمعلش انا اسفه طولت عليكم في النقطه دي، وما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناه. وبتمنى ان شاء الله ان شاء الله ان احنا نطور كلنا من انتاجنا. اليومين دول يومين طلب كتير في السوق، وكلنا شايفين الطلبات على ايه، وانا قلت لكم طلبات السوق اليومين دول شغالين على ايه. الاحجام والانجليزي ده مطلوب بطريقه رهيبه، وانت كمان تقدر او انت كمان تقدري تحققي مبلغ حلو جدا جدا من الانجليزي او من دخول الطفرات ومن الكلام ده كله. اشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو الجاي وفي التعليقات، وبالتوفيق للجميع باذن الله.